انساو لي كامل les tacos اللي درتوهم من قبل ولا كليتوهم برا، وروحوا نديروا هاد tacos XL gratiné معمر بال poulet pané و la viande hachée، واحد البنه ما عندي ما نحكي. نجيبوا récipient هنا نديروا فيه deux blancs تاع الدجاج مقطعين كبير، les épices نكتبهم لكم تحت، la moutarde، حبه تاع البيض، نخلطهم ونجيب هنايا la chapelure، راح نرمدهم في la chapelure، نحطهم في ال air fryer، نرش عليهم زيت زيتون من الفوق ونطيبهم 200 درجه في 25 minutes. من جهة واحدة اخرى نجيبوا مقلة نديروا فيها شوية تاع الزيت، حبه تاع بصل مقطعه، نقليها شوية ومن بعد ندير لها la viande hachée، نزيد نقليها ثاني ومن بعد ندير الملح والفلفل الكحل ونخلي la viande hachée حتى وين ونروحوا نحضروا الصح كامل في الطاكوس اللي هي la sauce fromagère، واللي راح نخدمها بالبيشاميل تاع جامبو. هذه اللي تجيب لك كويرات وراح تعطيكم une sauce fromagère lisse وبزاف بنينه. دوبت sachet واحد في 500 مليلتر تاع حليب، خليتها فوق النار حتى عقدت لي ومن بعد نحيتها ودرت لها ال gruyère râpé وراهي واجدة. ونروحوا نعمروا les tacos تاعنا. حكمت هنايا زوج ورق تاع تورتيا، درت لهم fromage à tartiner من الفوق، شوية تاع les frites، وحكمت ال poulet pané هذاك اللي كنا خدمناه وقطعته هكذا بالمقص. نزيدو quantité مليحة تاع la viande hachée اللي كنا.